ماشي، بنحط الزيت، ماشي. والله العظيم. هذا شو؟ طب ليش؟ هيك. طيب سجل مزعج فعلا، سجل خلص روحوا ما تعيطي. لا زعلت مش قادرة. ممكن نشوف شكل أم علي؟ أم علي ولا مستحي منها. نفخة؟ تأكدي تأكدي من تحت بالشوكة. تأكدي سجن من الشوكة. سجا قاعدة تتأكدي لكم. مش لابسة. سجا خلص يعني أنا بده يطلع عليك أنت مشان الله. سجا بتعرف سجا سرور كانت معك بالجامعة؟ سامعة فيها. سامعة فيها أخت سجا. احكي لهم أنا ماشي؟ احكي لهم أنا دارس رياضة. يومين لو تسمعني. اسمع، كل خواتي المتجوزات لا تيجوا عند اهلكم، ماشي؟ ما حدا بيطيقكم والله، ردوا علي، بنتثاقل منكم يا الله. وبعدين بتجونا بكيس، بتيجي بكيس وبتروحي بتروحي في 100 كيس انت وياها. لا تروحي، لا تروحي عند اهلك. بس اجي شو بتعمل؟ بس اجي اروح. سجا قبل ما تطلع على الباب والله العظيم بكون معاها جاي كيس، بتكون جاي في كيس واحد، اقسم بالله بتاخذ 70 كيس بصير معاها. كيف ليش ما بعرف. بتفتشني بتفتشني. هاي عمليات تفتيش هاي. استنوا شوي خليني افرجيكم. هسه بنقلبهم زي هيك. جاي يا ماما. طيب لا لا تيجوا والله، والله انه المتجوزات احنا بنستاقل منكم، خاصة لما يكون معك اولاد. سجا اقلبيهن زي ما هسه فرجيتك. فوفو ددي